حبيباتي، السلام عليكم. معكم حسينة في فيديو جديد. بداية نبغي نشكر جميع الصديقات على الدعم ديالهم والمشاركة ديالهم للوصفات اللي وضعت مؤخرا في القناة. اليوم الوصفة ديالنا هي كالتالي: بتي بان او شوكولا او فطائر بالشوكولا. كيف ما تلاحظوا من المقادير غادي نحتاجوا 500 غرام ديال دقيق ابيض فورس من النوعيه الجيده، 2 كيسان حليب دافي مقدار كأس عنبه، ملعقه ونصف خميره الفوريه، ولا ما كانتش متوفره ممكن استعمال الخميره المعجونه، 3 الملاعق كبار ديال سكر خشن سنيده، ملعقه صغيره ديال الملح، 3 ملاعق كبيره ديال الزبده المارغرين، وهنا عندنا 2 ديال البيضات، وحده للعجين ووحده باش غادي نزينو، وطبعا الشوكولات. على بركه الله ندوزو لتهيئ الوصفه. بدايه في اناء التحضير غادي نحطو كأس ونصف من الحليب. حنا في الاساس عندنا مقدار 2 ديال الكيسان، غادي نوضع كأس ونصف من الحليب، ما غاديش ندير الحليب ديالي كامل. غادي ندير ملعقه ونصف ديال الخميره، ونضيف عليها السكر، ونخلي هذا الخليط يرتاح واحد المده ديال 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه، حتى تفاعل لينا الخميره الفوريه مع الحليب والسكر سنيده. عاد نضيفوا بقيه المكونات. غادي نحاول نغطي الاناء ديالي باش يتفاعل ليا الخليط بسرعه. نخلي الخليط ديالي لمده ديال 10 حتى ل 15 دقائق، ومن بعد عاد غادي نزيد بقيه المكونات. من دازت 10 ديال الدقائق ها هو الخليط ديالنا لدرجه هذا البلاستيك الغذائي تيكون طلع. الوغ المواد الخميره والسنيده والحليب اللي درناها هما تفاعلوا كما تشوفوا. دابا تنزيدوا البيضه والملح دابا غادي ندير الخليط ديالي في العجانه. تنوضع الخليط اللي هيأت في العجانه وغادي نضيف عليه الطحين. ممكن الاخوات ما يستعملوش العجانه، انا فضلت نستعملها اليوم. تنضيف الدقيق على الخليط. هنا كيف ما قلت عندي 500 غرام ديال الدقيق. كيف ما تشوفوا الخليط باقي متماسك. هذاك نصف الكاس ديال الحليب اللي كان بقى ليا غادي نزيدو، وعاد نكمل الخلط ديال العجين ديالي. دابا غادي نضيف الزبده، وكيف ما تتشاهدوا العجينه باقا شاده في راسها، باقا ما طلقاتش مزيان. فاش غادي نضيفوا ليها الزبده غادي تشوفوا الفرق اللي غادي نحصلوا عليه فيما بعد.
هانتوما انا درت الزبده كامله وغنعاود نحرك عاود العجانه. هذا هو العجين ديالنا من بعد ما تعجن. كيف ما قلت الاخوات ماشي بالضروره استعمال العجانه، يعني حيت يعني يكفي الخلط يعني باليد حتى نحصلوا على عجين متماسك ورخو. ودابا غادي نشدوا الخليط ديالنا وغادي نوضعوه في اناء ونخليوه مده ديال 30 دقيقه حتى يختمر. وهذيك الساعه عاد غادي نبداو نقوموا بتشكيل لي بتي بان ديالنا. غادي نديرو في اناء وندير له البلاستيك الغذائي كيف ما تلاحظوا، ونخليو العجين ديالنا يرتاح لمده ديال 30 دقيقه. ومن بعد 30 دقيقه غادي تشوفوا العجين ديالنا كيفاش الحجم ديالو غادي يتضاعف وغادي يساعدنا باش نشكلوا الفطائر ديالنا. طبعا نوضعوا عليه منديل يكون شويه غليظ باش يعطي سخونيه. اخوات ملي دازت 30 دقيقه ها هو العجين ديالنا كيف ما تلاحظوا. نحيدو البلاستيك الغذائي الحجم ديالو تيتضاعف. دابا غادي نحيدو من الاناء ونحطوه في اطار العمل باش نحيد منه الهواء. غادي ندلكو غير شويه نحاول نخرج منه الغازات اللي تكونات فيه. ومن بعد غادي نقوم بتشكيل كويرات اللي غادي نصاوبوا بهم لي بتي بان ديالنا. العجين ديالنا غادي نقطعو كويرات كيف ما تلاحظوا. ملي قطعت العجين ديالي غادي نجيب صينيه اللي درت فيها شويه ديال المايزينا، دقيق المايزينا، ممكن استعمال دقيق الفرن. وغادي نكون كويرات اللي غادي نخليهم نوضعهم يرتاحوا شويه. عاد هذيك الساعه غادي نقوم بالتطليق ديالهم باش نصاوبوا الفطائر ديالنا كيف ما تلاحظوا. هاهما الكويرات ديالنا وجدناهم كاملين. غادي نغطيوهم ونخليهم يرتاحوا واحد المده ديال 5 ديال الدقائق عاد نبداو نشكلوا فيهم. هاهما الكريسات ديالنا ملي خليناهم ارتاحوا دابا طلقوا مزيان. غادي نبداو نقوموا بالتشكيل. نديروا شويه ديال دقيق المايزينا كيف ما تلاحظوا وناخذوا المدلك ونحاولوا نطلقوهم في الطول بحال هذا الشكل اللي تلاحظوا. ما نرقوش العجينه كاع بزاف كيف ما تشاهدوا. ناخذوا الشوكولات نحاولوا نطويو العجين شيئا ما من الجوانب باش ما يخرجش لينا الشوكولات، ونقوموا بعمليه الثاني. وحنا تنتنيو نحاولوا نضغطوا على الجوانب شويه حتى تنساليو. في هذا الاثناء تنكون هيئت اللاطه اللي غادي ندخل الفران وحطيت عليها ورق الطبخ باش ما يلصقوش ليا بيزات ديالي.
كيف ما تلاحظوا ها هو العجين ديالنا. تنحطوا الشوكولات كيف ما قلت وتنتنيو من الجوانب كيف ما تلاحظوا. العمليه بهذا الشكل جد بسيطه ونتنيو. واخا هاد العجين تيشد لينا شويه ديال الوقت التهيئ ديال هاد الفطائر، ولكن الصراحه النتيجه تتكون جيده وتيبقاو كبديل لي بتي بان ديال الباتيسري، خصوصا دابا مع شهر رمضان فهما تستهلكوا تيتحطوا بزاف حتى هما في مائده الافطار. نعاودو نحطوا الشوكولات، نتني الجوانب ونقوم بعمليه التني ونضغط باش تشد لي العجين ديالي كيف ما تلاحظوا. حبيباتي ها هما لي بتي بان ديالنا، كملتهم في الطي ديالهم، درتهم في اللاطه اللي غادي ندخل الفران. كيف ما لاحظتوا درت شوكولات اسود. ممكن الاستغناء على الشوكولات، يعني بالمره الواحد يخليهم هكاك طبيعيين، ولا يدار الكريم ديال نوتيلا حتى هي صراحه تجي مزيانه فيهم. وقمت بالدهن ديالهم بالاصفر ديال البيض مع اللي خلطته مع معلقه كبيره ديال الحليب. ودابا غادي نخليهم يخمروا مده ديال 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه، وغادي ندخلهم للفرن على حراره 180 درجه المده ديال الطهي 20 دقيقه حتى ل 25 دقيقه. نتلاقاو من بعد الطهي. حبيباتي ها هما لي بتي بان المنزليين من بعد ما خرجناهم من الفران، ها هما كيف جاو. صراحه ما خصناش نغفلوا عليهم. المده ديال الطهي 20 دقيقه كيف ما قلت سابقا. صراحه تيجيو مفشفشين ورطبين، ها نتوما كيف ما تلاحظوا تيجيو اسفنجيين. نحلوهم من الداخل باش تشوفوا. صراحه تيجيو زوينين ورطبين للفطور والكوتي، وبمناسبه شهر رمضان نقدروا نحطوهم في مائده الافطار. شهيه طيبه. نتمنى الوصفه ديال اليوم حبيباتي تعجبكم وتشاركوها مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. شكرا والى اللقاء في فيديو ووصفه قادمه ان شاء الله. تحياتي. شو كانت حلوة الليالي والهوى يبقى ناطرنا، وتجي تلاقيني وياخدنا بعيد هدير الماء